باسم الآب والابن والروح القدس إله واحد أمين. يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب بارك. أمين. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الدهور أمين. اللهم اجعلنا مستحقين أن نقول بشكر. أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الذي الغداء أعطنا اليوم، اغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا المذنبين إلينا، ولا تدخلنا في تجربة، لكن أجنا من الشرير. المسيح يسوع ربنا، أن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد أمين. ارحمني يا الله كعظيم رحمتك، ومثل كثرة رأفاتك امحو إثمي، اغسلني كثيرا من إثمي ومن خطيئتي، ظهرني أني عارف بإثمي وخطيئتي أمامي في كل حين. لك وحدك أخطأت والشر قدامك صنعت، لكي تتبرر في أقوالك وتغلب إذا حكمت، لأني أنا ذا بالآثام حمل بي وفي الخطايا ردتني أمي. أنك هكذا قد أحببت الحق، إذا أوضحت لي غوامض حكمتك ومستراتها، تنضح علي بزوفاك فأطهر، تغسلني فأبيض أكثر من الثلج، تسمعني سرور وفرح فتبتهج عظامي المنسحقة. اصرف وجهك عن خطاياي وامحو كل آثامي، قلبا نقيا أخلق فيا يا الله، روحا مستقيما جدد في عشاي، لا تفرحني من قدام وجهك، وروحك القدوس لا تنزعه مني. امنحني بهجة خلاصك بروح رئاسي عضدني، فعلم الأثمة طرقك والمنافقون إليك يرجعون. نجيني من الدماء يا الله إلى خلاصي، فيبتهج لساني بعدلك. يا رب افتح شفتي فيخبر فمي بتسبيحك، لأنك لو أثرت ذبيحة لكنت الآن أعطي، لكنك لا تسرب المحرقات. الذبيحة لله روح منسحق، القلب المنكسر والمتواضع لا يرذله الله. انعم يا رب مسرتك على صهيون، ولتبنى أسوار أورشليم، حينئذ تسر بذبائح البر قربان المحرقات، حينئذ يصعدون على مذبحك العجول. هللويا. طوبى للرجل الذي لم يسلك في مشورة المنافقين، وفي طريق خطايا لم يقف، وفي مجلس مستهزئين لم يجلس، لكن في ناموس الرب إرادته، وفي ناموس يلاج نهارا وليلا، فيكون كشجرة المغروسة على مجرى المياه التي تعطي ثمرها في حين ورقها لا ينتثر، كل ما يصنع ينجح فيه. ليس كذلك المنافقون، ليس كذلك، لكنهم كالآباء التي تدري الريح عن وجه الأرض. فلهذا لا يقوم المنافقون في الدينونة ولا الخطاة في مجمع الصديقين، لأن رب يعرف طريق الأبرار، أما طريق المنافقين فتوبات. هللويا. لماذا ارتجت الأمم وتفكرت الشعوب في الباطل؟ قام ملوك الأرض وتآمر الرؤساء ومعنا على ربي على مسيحه قائلين: نقطع غيرنا ونطرح النانياه، ساكنوا في السماوات يضحك بهم ورب ينقذهم. حينئذ يكلمهم بغضبه ورجسه يقلقهم: أنا أقمت من ملكا على صهيون جبل قدس لأكرز بأمر الرب. الرب قال لي: أنت ابني وأنا اليوم ولدتك، سلني فأعطيك من ميراثك والسلطان قل أقطار الأرض، لترعاهم بقديم من حديد ومثل أنية الفخار تسحاقهم. ألا أنا اليوم الملك فموات أدوا يا جميع قضاة الأرض، عبد الرب بخشية والله برعادة، الزموا الأدب لا يغضب الرب فتضل عن طريق الحق عندما اتخذوا غضبه بسرعة. طوبى لجميع المتكرين عليه. هللويا. يا رب لماذا كثر الذين يحزنونني؟ كثيرون قاموا علي، كثيرون يقولون لنفسي ليس له خلاص بإلهه. أنت يا رب، أنت وناصري، مجدي ورافع رأسي، بصوت إلى ربي صرخت فاستجاب لي من جبل قدسي. أنا اضطجعت ونمت ثم استيقظت، لأن الرب ناصري، فلا أخاف من ربوات الجموع المحيطين بي قائمين علي. قم يا رب وخلصني يا إلهي، لأنك ضربت كل من يعاديني باطلا، أسنان الخطاة سحقتها للرب الخلاص على شعبه بركته. هللويا. إذ دعوت استجبت لي يا إله بري، في الشدة فرجت عني، ترأف علي يا رب واسمع صلاتي. يا بني البشر، حتى متى تثقل قلوبكم؟ لماذا تحبون الباطل تبتغون الكذب؟ أعلم أن الرب قد جعل صفيه عجبا، الرب يستجيب لي إذا ما صرخت إليه. اغضب ولا تخطئوا، الذي تقولونه في قلوبكم اندموا عليه في مضاجعكم. اذبحوا ذبيحة البر وتوكلوا على الرب، كثيرون يقولون من يرينا الخيرات. قد أضاء علينا نور وجهك يا رب، أعطيت سرا لقلبي، أوفر من الذين كثرت حنطتهم وخمرهم وزيتهم. فبالسلامة أضجع أيضا وأنام، لأنك أنت وحدك يا رب سكنتني على الرجاء. هللويا.
أنصت يا رب لكلماتي واسمع صراخي، أصغي إلى صوت طلبتي يا ملكي وإلهي، لأني إليك أصلي يا رب بالغداة تسمع صوتي، بالغداة أقف أمامك وتراني، لأنك إله لا تشاء الإثم ولا يساكنك من يصنع الشر ولا يثبت مخالف الناموس قدام عينيك. يا رب أبغضت جميع فعل الإثم وتهلك كل الناطقين بالكذب، رجل الدماء والغاش يردل الرب، وأما أنا فبكثرة رحمتك أدخل بيتك وأسجد قدام هيكل قدسك بمخافتك. اهدني يا رب بعدك من أجل أعدائي، سهل أمامي طريقك، لأنه ليس في أفواههم صدق، باطل وقلبهم وحلقهم قبر مفتوح، وبألسنتهم قد غشوا. دنهم يا الله وليسقطوا من جميع مؤامراتهم، وككثرة نفاقهم استأصلهم، لأنهم قد أغضبوك يا رب. وليفرح جميع المنتكرين عليك إلى الأبد، يسرون وتحل فيهم، ويفتخر بك كل الذين يحبون اسمك. أنك أنت يا رب باركت الصديق كما بترسل ما سر كللتنا. هللو يا رب لا تبكتني بغضبك ولا تؤدبني بسخطك. ارحمني يا رب فإني ضعيف، اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربت ونفسي قد انزعجت جدا. وأنت يا رب فإلى متى أعد؟ ونجي نفسي وأحيني من أجل رحمتك، لأنه ليس في الموت من يذكرك ولا في الجحيم من يعترف لك. تعبت في تنهدي أعوم كل ليلة سريري، وبدموعي أبل فراشي، تعكرت من الغضب عيناي، شاخت من سير أعدائي، أبعدوا عني يا جميع فاعل إثم. أما الرب قد سمع صوت بكائي، الرب سمع تضرعي، الرب للصلاة قبل. فليخزى وليقرب جدا جميع أعدائي، وليرتدوا إلى ورائهم بالخزي سريعا جدا. هللويا. أيها الرب ربنا، ما أعجب اسمك على الأرض كلها، لأنه قد ارتفع عظم جلالك فوق السماوات. من أفواه الأطفال والرضع هيأت سبحا من أجل أعدائك، لتسكت عدوا ومنتقما، لأني أرى السماوات أعمال يديك، القمر والنجوم أنت أسستها. من هو الإنسان حتى تذكره، أو ابن الإنسان حتى تفتقده؟ تنقصه قليلا عن الملائكة، بالمجد والكرامة توجته، وعلى أعمال يديك أقمته. كل شيء أخضعت تحت قدمي، الغنم والبقرة جميعا، وأيضا بهائم الحقل وطيور السماء، أسباك البحر السالكة في البحار. أيها رب ربنا، ما أعجب اسمك في الأرض كلها. هللويا. خلصني يا رب فإن البار قد فني، قد قلت الأمانة من بني البشر، وتكلم كل واحد مع قريبه بالأباطيل، شفاء غاشة في قلوبهم وبقلوبهم تخاطبوا. يستأصر رب جميع الشفاه الغاشة واللسان الناطق بالعظائم، الذين قالوا نعظم ألسنتنا، شفاهنا منا فمن هو ربنا؟ من أجل شقاء المساكين وتنهد البائسين، الآن أقوم يقول الرب، أصنع الخلاص علانية. كلام الرب كلام نقي، فضة محماة مجربة في الأرض، قد صفيت سبعة أضعاف. وأنت يا رب تنجينا وتحفظنا من هذا الجيل وإلى الدهر، المنافقون حولنا يمشون، مثل ارتفاعك أكثرت أعمار أبناء البشر. هللويا. إلى متى يا رب تنساني إلى الانقضاء؟ حتى متى تصرف وجهك عني؟ إلى متى أردد هذه المشورات في نفسي وهذه الأوجاع في قلب النهار كله؟ إلى متى يرتفع عدوي علي؟ انظر واستجب لي يا رب يا إلهي، أنا العيني لألا أنام نوم الموت، لألا يقول عدوي أني قد قويت عليه. الذين يحزنونني يتهللون إن أنا زللت، أما أنا فعلى رحمتك توكلت، يبتهج قلبي بخلاصك، أسبح الرب المحسن إليه، وأرتل الاسم الرب العلي. هللو يا. يا رب من يسكن في مسكنك، أو من يحل في جبل قدسك، إلا السالك بلا عيب، الفاعل البر، والمتكلم بالحق في قلبه، الذي لا يغش بلسانه، ولا يصنع بقريبه سوءا، ولا يقبل عارا على جيرانه. فاعل الشر مرذول أمامه، ومجد الذين يتقون رب، الذي يحلف لقريبه ولا يغدر به،
ولا يعطي فضته بالربا ولا يقبل الرشوة على الأبرياء. الذي يصنع هذا لا يتزعزع إلى الأبد. هللويا. احفظني يا رب فإني عليك توكلت. قلت للرب أنت ربي ولا تحتاج إلى صلاحي. أظهر عجائبه لقديسيه الذين في أرضه وصنع فيهم كل مشيئاته. كثرت أمراضهم الذين أسرع وراء آخر. لا أجمع مجامعهم من الدماء ولا أذكر أسمائهم بالشفتي. الرب هو نصيب ميراثي وكأسي. أنت الذي ترد إلي ميراثي وكأسي. حبال المساحة وقعت علي من الأعزاء. وإن ميراثي لثابت لي. أبارك الرب الذي أفهمني. وأيضا إلى الليل تنذرني كليتاي. تقدمت فرأيت الرب أمامي في كل حين. لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع. من أجل هذا فرح قلبي وتهلل لساني. وأيضا جسدي يسكن على الرجاء. لأنك لا تترك نفسي في الجحيم ولا تدع قدوسك يرى فسادا. قد عرفتني سبل الحياة. تملأني فرحا مع وجهك. الباجة في يمينك إلى الانقضاء. هللويا. السماوات تحدث بمجد الله والفلك يخبر بعمل يديه. يوم إلى يوم يبدي قولا وليل إلى ليل يظهر علما. لا قول ولا كلام. لا تسمع أصوات في كل الأرض. خرج منطقهم وإلى أقطار المسكونة بلغت أقوالهم. جعل في الشمس مظلته وهي مثل العريس الخارج من خدره. تتهلل مثل الجبار الذي يسرع في طريقه. من أقصى السماء خروجها ومنتهاها إلى أقصى السماء. ولا شيء يختفي من حرارتها. ناموس الرب بلعيب يرد النفوس. شهادة الرب صادقة تعلم الأطفال. فرائض الرب مستقيمة تفرح القلب. وصية الرب مضيئة تنير العينين عن بعد. خشية الرب زكية دائمة إلى أبد الأبد. أحكام الرب أحكام حق وعادلة معا. شهوة قلبي مختارة أفضل من الذهب والحجر الكثير الثمن. وأحلى من العسل والشهد. عبدك يحفظها في حفظها ثواب عظيم. ألا فوات من يشعر بها. من الخطايا المستترة يا رب طهرني. ومن الغرباء احفظ عبدك حتى لا يتسلط علي. فحينئذ أكون بلا عيب وأتنقى من خطية عظيمة. وتكون جميع أقوال فمي وفكر قلبي مرضية أمامك في كل حين. يا رب أنت معيني ومخلصي. هللويا. إليك يا رب رفعت نفسي. إلهي عليك توكلت. فلا تخزني إلى الأبد ولا تشمت بأعدائي. لأن جميع الذين ينتظرونك لا يخزون. ليخزى الذين يصنعون الإثم باطلا. أظهر لي يا رب طرقك وعلمني سبلك. أهدني إلى عدلك وعلمني. لأنك أنت والله مخلصي وإياك انتظرت النهار كله. أذكر يا رب رأفاتك ومراحمك لأنها ثابتة منذ الأزل. خطايا شباب وجهلاتي لا تذكر. كرحمتك أذكرني أنت من أجل صلاحك يا رب. لأن رب صالح ومستقيم. لذلك يرشد الذين يخطئون في الطريق. يهدي الودعاء في الحكم ويعلم الودعاء طرقه. جميع طرق الرب رحمة وحق لحافظ عهدي وشهاداته. من أجل اسمك يا رب اغفر لي خطيئتي لأنها كثيرة. من هو الإنسان الخائف الرب يرشده في الطريق التي ارتضاها. نفسه في الخيرات تثبت ونسله يرث الأرض. الرب عز لخائفه واسم الرب لأتقيائه. ولهم يعلن عهده. عيناي تنظران إلى الرب في كل حين لأنه يجتذب من الفخ رجلي. انظر إلي وارحمني لأبني ابن وحيد وفقير أنا. أحزان قلبي قد كثرت. خرجني من شدائدي. انظر إلى تواضعي وتعبي واغفر لي جميع خطاياي. انظر إلى أعدائي فإنهم قد كثروا أبغضوني ظلما. احفظ نفسي ونجني لا أخزى لأني عليك توكلت. الذين لا شر فيهم والمستقيمون لسقوا بي. لأني انتظرتك يا رب يا الله ينقذ إسرائيل من جميع شدائدي. هللويا. الرب نوري وخلاصي ممن أخاف. الرب حاصن حياتي ممن أجزع. عندما يقترب مني الأشرار ليأكلوا لحمي. وضايقي وأعدى عفر وسقطوا. إن يحاربني جيش فلن يخاف قلبي. وإن قام علي قتال ففي هذا أنا مطمئن. واحدة سألت من الرب وأيها ألتمس. أنا أسكن في بيت الرب كل أيام حياتي.
كي أنظر نعيم ربي وأتفرس في هيكله المقدس، لأنه أخفاني في خيمته في يوم شدتي، سترني بستر مظلته وعلى صخرة رفعني. والآن هو قد رفع رأسي على أعدائي، طفت وذبحت في مظلته ذبيحة التاليل. أسبح وأرتل للرب، استمع يا رب صوتي الذي به دعوتك، ارحمني واستجب لي، فإن لك قال قلبي. طلبت وجهك ولوجهك يا رب والتمس، لا تحجب وجهك عني ولا تنبذ بغضب عبدك. كن لي معين، لا تخذلني ولا ترفضني يا الله مخلصي، فإن أبي وأمي قد تركاني، وأما الرب فقبلني. علمني يا رب طريقك، واهدني في سبيل مستقيم من أجل أعدائي، لا تسلمني إلى مرامي الضايقي، لأنه قد قام علي شهود زور وكذب الظلم لذاته. وأنا أؤمن أن أعاين خيرات الرب في أرض الأحياء. انتظر الرب، تقوى وليتشدد قلبك، وانتظر الرب. هللويا. يا رب اسمع صلاتي، انصت الى طلبتي بحقك، واستجب لي بعدلك، ولا تدخل في المحاكمه مع عبدك، انه لن يتزكى قدامك كل حي، لان العدو قد اضطهد نفسي واذل في الارض حياتي، اجلسني في الظلمات مثل الموت منذ الدهر، اضجرت فيا روحي واضطرب فيا قلبي. تذكرت الأيام الأولى ولهجت في كل أعمالك، وفي صنع يديك كنت أتأمل. بسطت إليك يدي، صارت نفسي لك مثل أرض بلا ماء. استجب لي يا رب عاجلا، فقد فنيت روحي، لا تحجب وجهك عني، فأشابه الهابطين في الجب. فلأسمع بالغدوات رحمتك، فإني عليك توكلت. عارفني يا رب الطريق التي أسلك فيها، لأني إليك رفعت نفسي. انقذني من أعدائي يا رب، فإني لجأت إليك. علمني أن أصنع مشيئتك، لأنك أنت وإلهي. روحك القدوس فليهدني إلى الاستقامة من أجل اسمك يا رب، أحيني بحقك، تخرج من شدة نفسي، وبرحمتك تستأصل أعدائي وتهلك جميع مضايقي نفسي. أمني أنا وعبدك أنا. هللويا. يستجيب لك الرب في يوم شدتك، ينصرك اسم إله يعقوب، يرسل لك عونا من قدسه ومن صهيون، ويعضدك، يذكر جميع ذبائحك ويستثمر محرقاتك. يعطيك الرب حسب قلبك ويتمم كل مشورتك. نعترف لك يا رب بخلاصك، وباسم إلهنا ننمو، يكمل الرب كل سؤالك. الآن علمت أن الرب قد خلص مسيحه واستجاب له من سماء قدسه بجبروت خلاص يمينه. هؤلاء بمركبات وهؤلاء بخيل، ونحن باسم الرب إلهنا ننمو، هم عفروا وسقطوا، ونحن قمنا واستقمنا. يا رب خلص ملكك، واستجب لنا يوم ندعوك. هللويا. الرب يرعاني فلا يعوزني شيء، في مراع خضر يسكنني، على ماء الراحة يريدني، يرد نفسي، يهديني إلى سبل البر من أجل اسمه. إن سلكت في وسط ظلال الموت فلا أخاف شرا، لأنك أنت معي، عصاك وعكازك هما يعزيانني. هيأت قدامي مائدة تجاه مضايقية، مسحت بالزيت رأسي، وكأسك روتني بقوة، ورحمتك تدركني جميع أيام حياتي، ومسكني في بيت الرب مدى الأيام. هللويا. للرب الأرض وملؤها المسكون وكل الساكنين فيها، لأنه على البحار أسس، على نهار هيئها. من يصعد إلى جبل الرب، أو من يقوم في موضع قدسه؟ الطاهر الذين النقي القلب، الذي لم يحمل نفسه ولا الباطل، ولم يحلف بالغش، هذا ينال بركة من الرب ورحمة من الله مخلصه. هذا هو جيل الذين يطلبون رب ويبتغون وجاء إلى يعقوب. ارفع رؤوس أبوابكم وارتفعت الأبواب الدارية، فيدخل ملك المجد. من هو ملك المجد؟ الرب العزيز القدير، الرب القوي في الحروب. ارفع رؤوس أبوابكم وارتفعت الأبواب الدارية، فيدخل ملك المجد. من هو هذا ملك المجد؟ رب القوات، هذا هو ملك المجد. هللويا. احكم لي يا رب، فإني بدعتي سلكت، وعلى الرب توكلت فلا ضعف. اختبرني يا رب وجربني، نقي قلبي وكلياتي، لأن رحمتك أمام عيني هي، وقد ارتضيت بحقك. لم أجلس مع محفل باطل، ومع مخالف الناموس لم أدخل. أبغضت مجمع الأشرار، ومع المنافقين لم أجلس.
أغسل يدي بالنقاوة وأطوف مذبحك يا رب لأسمع صوت تسبحتك وأنطق بجميع عجائبك. يا رب أحببت جمال بيتك وموضع مسكني مجدك، فلا تهلك مع المنافقين نفسي ولا مع رجال الدماء حياتي الذين في أيديهم الإثم ويمينهم امتلأت رشوة. أما أنا فبدعتي سلكت، انقذني وارحمني لأن رجلي وقفت في الاستقامة. في الجماعة أباركك يا رب. هللويا. قدموا للرب يا أبناء الله، قدموا للرب أبناء الكباش، قدموا للرب مجدا وكرامة، قدموا للرب مجدا لاسمه. أسجد للرب في دار قدسه، صوت الرب على المياه إله المجد أرعت، الرب على المياه الكثيرة، صوت الرب بقوة، صوت الرب بجلال عظيم. صوت الرب يحطم الأرز، الرب يكسر أرز لبنان ويسحقها مثل عجل لبنان، والمحبوب مثل ابن وحيد القرن. صوت الرب يقطع لهيب النار، صوت الرب يزلزل القفر، الرب يزلزل بريات قادش. صوت الرب يرتب الأيائل ويكشف الغابات، وفي هيكله المقدس كل واحد ينطق بالمجد. الرب يسكن في الطوفان، الرب يجلس ملكا إلى الأبد، الرب يعطي شعبه قوة، الرب يبارك شعبه بالسلام. هللويا. أعظمك يا رب لأنك احتضنتني ولم تشمد بي أعدائي. أيها الرب إلهي صرخت إليك فشفيتني. يا رب أصعدت من الجحيم نفسي وخلصتني من الهابطين في الجب. رتل للرب يا جميع قديسي واعترف لذكر قدسه، لأن سخطا في غضبه وحياة في رضاه. في العشاء يحل البكاء وفي الصباح السرور. أنا قلت في نعيمي لا أتزعزع إلى الدهر. يا رب بمسرتك أعطيت جمالي قوة، صرفت وجهك عني فصرت قلقا. إليك يا رب أصرخ وإلى إلهي أتضرع. أيات منفعة في دمي ذابت للجحيم. هل يعترف لك التراب أو يخبر بحقك؟ سمع رب فرحمني، الرب صار لي عونا، حولت نوحي إلى فرح لي، مزقت مسحي ومنطقتني سرورا، لكي ترتل لك نفسي ولا يحزن قلبي. أيها الرب إلهي إلى الأبد يعترف لك. هللويا. أبارك الرب في كل وقت وفي كل حين تسبحته في فمي. بالرب تفتخر نفسي ليسمع الغدع ويفرحوا. عظم الرب معين نرفع اسمه جميعا. طلبت إلى الرب فاستجاب لي ومن جميع مخاوفي نجاني. تقدموا إليه واستنير ووجهكم لا تخزى. هذا المسكين صرخ فاستمعه الرب ومن جميع أحزانه خلصه. يعسكر ملاك الرب حول كل خائفيه وينجيهم. ذوقوا وانظروا ما أطيب الرب، طوبى للإنسان المتكل عليه. اتقوا الرب يا جميع قديسيه، فإن الذين يتقونه لا يعوزهم شيء. الأغنياء افتقر وجاع، أما الذين يبتغون الرب فلا يعدمون خيرا. هلما أيها البنون استمعوا لي فأعلمكم مخافة الرب. من هو الإنسان الذي يهوى الحياة ويحب أن يرى أياما صالحة؟ صن لسانك عن الشر وشفتيك عن النطق بالغش. حيد عن الشر واصنع الخير، اطلب السلامة واتبعها. فإن عيني الرب على الصديقين وأذنيه مصغيتان إلى طلبتهم. وجه الرب ضد صانع الشر ليمحى من الأرض ذكرهم. الصديقون صرخوا والرب استجاب لهم ومن جميع شدائدهم نجاهم. قريب والرب من المنسحقي القلب ويخلص المتواضعين بالروح. كثيرة هي أحزان الصديقين ومن جميع نجيهم الرب. يحفظ الرب جميع عظامهم، وواحدة منها لا تنكسر. يموت الخطاة بشرهم ومبغض الصديق يندمون. الرب ينقذ نفوس عبيده ولا يندم جميع المتكلين عليه. هللويا. طوبى لمن يتعطف على المسكين، في يوم الشر ينجيه الرب. الرب يحفظه ويحييه ويجعله في الأرض مغبوطا ولا يسلم لأيدي أعدائه. الرب يعينه على سرير وجعه، إنك رتبت مضجعه كله في مرضه. أنا قلت يا رب ارحمني اشفي نفسي لأني قد أخطأت إليك. أعدائي تقولوا علي شرا متى يموت ويباد اسمه. الذي دخل ليراني كان يتكلم بالرياء وقلبه يضمر له شرا، ثم كان يخرج خارجا ويتكلم علي. تذبذب علي جميع أعدائي وتشاوروا علي بسوء، وكلاما مخالفا للناموس رتبوا علي.
قالوا ألا يعود الراقد أن يقوم حتى إنسان سلامتي الذي واثقت به الذي أكل خبزي رفع علي عقبه؟ وأنت يا رب ارحمني وأقبني فأجازيهم. بهذا علمت أنك هويتني لأن عدوي لن يسر بي، أما أنا فمن أجل دعتي قبلتني وثبتني أمامك إلى الأبد. مبارك رب إله إسرائيل من الأزل وإلى الأبد يكون. هللويا. احكم لي يا رب وانتقم لمظلمتي من أمة غير بارة ومن إنسان ظالم وغاش. نجني لأنك أنت وإلهي وقوتي، لماذا أقسيتني ولماذا أسلك كئيبا من مضايقة عدوي؟ أرسل نورك وحقك فإنهما يهديانني ويصعدانني إلى جبلك المقدس وإلى مسكنك، فأدخل إلى مذبح الله تجاه وجه الله الذي يفرح شبابي. أعترف لك بالقيثارة يا الله إلهي، لماذا أنت حزينة يا نفسي ولماذا تزعجينني؟ توكلي على الله فإني أعترف له، خلاص وجهي هو إلهي. هللويا. فاض قلبي بكلام صالح، إني أخبر الملك بأفعالي، لساني قلم كاتب ماهر. إنك أبرع جمال من بني البشر، وقد انسكبت النعمة على شفتيك فلذلك باركك الله إلى الدهر. تقلد سيفك على فخذك أيها القوي بجلالك وجمالك، استله وانجح واملك من أجل الحق والدعتي والعدل، وتهديك بالعجب يمينك. نبلك مسنونة في قلب أعداء الملك أيها الجبار، الشعوب تحتك يسقطون. كرسيك يا الله إلى دهر الدهور، قضيب الاستقامة وقضيب ملكك، لأنك أحببت البر وأبغضت الإثم. من أجل هذا مسحك الله إلهك بزيت البهجة أفضل من رفقائك، المر والميعة والسليخة من ثيابك، من المنازل الشريفة العاجلة التي أبهجتك، بنات الملوك من كرامتك. قامت الملكة عن يمينك بثوب موشى بالذهب مزينة بأنواع كثيرة. اسمعي يا ابنتي وانظري وأميلي أذنك وانسي شعبك وبيت أبيك، فإن الملك قد اشتهى حسنك لأنه هو ربك، وله تسجدين وله تسجد بنات صور بالهدايا، ويتلقى وجهه أغنياء شعب الأرض. كل مجد ابنة الملك من داخل مشتملة بأطراف موشاة بالذهب متزينة بأشكال كثيرة. تدخل إلى الملك عذارى في إثرها، جميع قريباتها إليه يقدمنا، يبلغنا بفرح وابتهاج، يدخلن إلى هيكل الملك ويكون لك أبناء عوضا عن آبائك، تقيمهم رؤساء على سائر الأرض ويذكرون اسمك جيلا بعد جيل. من أجل ذلك تعترف لك الشعوب يا الله إلى الدهر وإلى دار الدهور. هللويا. إلى هنا إلهنا ملجأنا وقوتنا ومعيننا في شدائدنا التي أصابتنا جدا، لذلك لا نخشى إذا تزعزعت الأرض وانقلبت الجبال إلى قلب البحار، تعج المياه وتجيش، تتزعزع الجبال بعزته، مجاري الأنهار تفرح مدينة الله، لقد قدس العلي مسكنه والله وسطها فلن تتزعزع. يعين الله وجهها، اضطربت الأمم وماجت الممالك، أبدى صوته فتزلزلت الأرض. الرب إله القوات معنا، ناصر له إله يعقوب. هلما فانظروا أعمال الرب التي جعلها آيات على الأرض، الذي يرفع الحروب من أقاصي الأرض، يسحق قسيهم ويكسر سلاحهم ويحرق أتراسهم بالنار. ثابروا واعلموا أني أنا هو الله، أرتفع بين الأمم وتعالى في الأرض. الرب إله القوات معنا، ناصر له إله يعقوب. هللويا. يا جميع الأمم صفقوا بأيديكم، هللوا لله بصوت الابتهاج، لأن الرب عال مرهوب، ملك كبير على كافة الأرض. أخضع الشعوب لنا والأمم تحت أقدامنا، اختارنا ميراثا له، جمال يعقوب الذي أحبه. صعد الله بتهليل والرب بصوت البوق، رتلوا لإلهنا رتلوا، رتلوا لملكنا رتلوا، لأن الرب هو ملك الأرض كلها. رتلوا بفهم فإن الرب ملك على جميع الأمم، الله جلس على كرسي مقدس، رؤساء الشعوب اجتمعوا مع إله إبراهيم، لأن عزاء الله قد ارتفعوا في الأرض جدا. هللويا.
اللهم باسمك خلصني وبقوتك احكم لي. استمع يا الله صلاتي وانصت إلى كلامي فمي، فإما الغرباء قاموا علي والأقوياء طلبوا نفسي. لم يجعل الله أمامهم، هو ذا الله عوني والرب ناصر نفسي. يرد الشرور على أعدائي بحقك استأصلهم، فأذبح لك طائعا واعترف لاسمك يا رب فإنه صالح، لأنك من جميع شدائد نجيتني. وبعدائي نظرت عيناي، هللويا. ارحمني يا الله وارحمني، فإنه عليك توكلت نفسي، وبظل جناحيك أعتصم إلى أن يعبر الإثم. أصرف إلى الله العلي الإله المحسن إلي، أرسل من السماء فخلصني وجعل العار على الذين يطؤونني. أرسل الله رحمة وحق وخلص نفسي من بين الأجبال إذ نمت مضطربا. أسنان أبناء البشر سلاح وسهام، ولسانهم سيف مرهف. اللهم ارتفع على السماوات وليرتفع مجدك على سائر الأرض. نصبوا لرجلي فخاخا وأحنوا نفسي، حفروا قدام وجهي حفرة فسقطوا فيها. مستعد قلبي يا الله، مستعد قلبي، أسبح أرتل في تمجيدي. استيقظ يا مجدي، استيقظ أيها المزمار والقيثارة. أنا أستيقظ مبكرا، أعترف لك في الشعوب يا رب وأرتل لك في الأمم. أن رحمتك قد عظمت إلى السماوات وإلى السحاب عدلك. اللهم ارتفع على السماوات وليرتفع مجدك على سائر الأرض. هللويا. استمع يا الله طلبتي وإصغي إلى صلاتي، من أقاصي الأرض صرخت إليك عندما ضجر قلبي. على الصخرة رفعتني وأرشدتني، صرت لي رجاء وبرجا حصينا في وجه العدو. فأسكن في مسكنك إلى الدهر وأستظل بستر جناحيك، لأنك أنت يا الله استمعت صلواتي، أعطيت ميراثا لخائفي اسمك. تزيد الملك أياما على أيامه وسنينا على سنيه، إلى جيل فجيل ويدوم إلى الأبد قدام الله. رحمته وحق من يبتغيهما، هكذا أردت رسمك إلى دار الدهور. لآفي نذور يوما فيوما. هللويا. يا الله إلهي إليك أبكر، لأن نفسي عطشت إليك، لكي يظهر لك جسدي في أرض مقفرة وموضع غير مسدوك ومكان بلا ماء. هكذا ظهرت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك، لأن رحمتك أفضل من الحياة. شفتاي تسبحانك، لذلك أباركك في حياتي. باسمك أرفع يدي فتشبع نفسي كأنها من شحم ودسم. بشفاه الابتهاج نبارك اسمك. كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أرتل لك، لأنك صرت لي عونا وبظل جناحيك أبتهج. التحقت نفسي وراءك ويمينك عضبتني. أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافر الأرض ويدفعون إلى يد السيف ويكونون أنصبة للثعالب. أما الملك فيفرح بالله ويفتخر كل من يحلف به، لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. هللويا. ليتراف في الله علينا وليباركنا ولينور وجهه علينا ويرحمنا. لتعرف في الأرض طريقك في جميع الأمم خلاصك. فلتعترف لك الشعوب يا الله، فلتعترف لك الشعوب كلها. لتفرح الأمم وتبتهج، لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمم في الأرض. فلتعترف لك الشعوب يا الله، فلتعترف لك الشعوب جميعا. الأرض أعطت ثمرتها، فليباركنا الله إلهنا. ليباركنا الله، فلتخشوا جميع أقطار الأرض. هللويا. اللهم التفت إلى معونتي يا رب، وأسرع وعني. ليخزى ويخجل طالب نفسي، وليرتد إلى خلف ويخجل الذين يبتغون ليشر. وليرجع بالخزي سريعا قائلون نعما نعما. وليبتهج وأفرح بك جميع الذين يلتمسونك. وليقول في كل حين محب خلاصك، ليتعظم الرب. وأما أنا فمسكين وفقير. اللهم أعني، أنت معيني ومخلصي يا رب، فلا تبطئ. هللويا. مساكنك محبوبة يا رب إله القوات، تشتاق وتزوب نفسي للدخول إلى ديار رب. قلبي وجسمي قد ابتهج بالإله الحي،
أن العصفور وجد له بيتا واليمامة عشا لتضع في أفراخها مذابحك يا رب إلى القوات ملك وإلهي. طوبى لكل السكان في بيتك يباركونك إلى الأبد. طوبى للرجل الذي نصرته من عندك يا رب، رتب مصاعد في قلبه في وادي البكاء في المكان الذي قرره، لأن البركات يعطيها واضع الناموس. يسيرون من قوة إلى قوة، وتجلى إله الآلهة في صهيون. أيها الرب إلى القوات استمع صلاتي، انصت يا إله يعقوب وانظر أيها الإله ناصرنا، واطلع إلى وجه مسيحك، لأن يوما صالحا في ديارك خير من آلاف. اخترت لنفسي أن أطرح على باب بيت الله، أفضل من أن أسكن في مظال الخطى، لأن الرب الإله يحب الرحمة والحق ويعطي مجدا ونعمة. الرب لا يمنع الخيرات عن السالكين بالدعاء. يا رب إلى قوة، طوبى للإنسان المتكل عليك. هللويا. رضيت يا رب عن أرضك، رددت سبي يعقوب، غفرت أثام شعبك، سترت جميع خطاياهم، حللت كل رجزك، رجعت عن سخط غضبك. أرددنا يا إله خلاصنا، واصرف غضبك عنا، فهل إلى الأبد تغضب علينا أو تواصل رجلك من جيل إلى جيل؟ أنت يا الله تعود فتحينا، وشعبك يفرح بك. أرنا يا رب رحمتك وأعطنا خلاصك. إني أسمع ما يتكلم به الرب الإله، لأنه يتكلم بالسلام لشعبه ولقديسيه وللذين رجعوا إليه بكل قلوبهم، لأن خلاصه قريب من جميع خائفيه. ليسكن المجد في أرضنا، الرحمة والحق تلاقيا، العدل والسلام تلاثما، الحق من الأرض أشرق والعدل من السماء تطلع، لأن الرب يعطي الخيرات وأرضنا تعطي ثمرها. العدل أمامه يسلك ويضع في الطريق خطواته. هللويا. أمل يا رب أذنك واستمعني، لأني مسكين وبائس أنا. احفظ نفسي لأني بار، يا إلهي خلص عبدك المتكل عليك. ارحمني يا رب لأني إليك أصرخ اليوم كله. فرح نفس عبدك لأني إليك يا رب رفعت نفسي، لأنك أنت يا رب صالح ووديع، ورحمتك كثيرة لكافة المستغيثين بك. انصت يا رب لصلاتي، واصغي إلى صوت تذرعي. في يوم شدتي إليك صرخت فأجبتني، فليس لك شبيه في الآلهة يا رب، ولا من يصنع كأعمالك. كل الأمم الذين خلقتهم يأتون ويسجدون أمامك يا رب، أي يمجدون اسمك، لأنك أنت عظيم وصانع العجائب، أنت وحدك الإله العظيم. اهدني يا رب إلى طريقك فأسلك في حقك، ليفرح قلبي عند خوفه من اسمك. أعترف لك أيها رب إلهي من كل قلبي، وأمجد اسمك إلى الأبد، لأن رحمتك عظيمة علي، وقد نجيت نفسي من الجحيم السفلي. اللهم إن مخالف الناموس قد قاموا علي، ومجمع الأعزاء طلبوا نفسي، ولم يسبق أن يجعلوك أمامهم. وأنت يا رب الإله أنت رؤوف ورحيم، أنت طويل الروح وكثير الرحمة وصادق. انظر إلي وارحمني، أعطي عزة لعبدك وخلص ابن أمتك. اصنع مع آية صالحة ليرى ذلك مبغضيا فيخزوا، لأنك أنت يا رب أعنتني وعزيتني. هللويا. أساساته في الجبال المقدسة، يحب الرب أبواب صهيون أفضل من جميع مساكن يعقوب. أعمال مجيدة قد قيلت عنك يا مدينة الله، أذكر رهب وبابل اللتين تعرفاني. هو ذا القبائل الغريبة وسور، وشعب الحبشة هؤلاء كانوا هناك. صهيون الأم تقول إن إنسانا وإنسانا صار فيها، وهو العلي الذي أسسها إلى الأبد. الرب يحدث في كتب الشعوب والرؤساء أولئك الذين ولدوا فيها، لأن سكن الفرحين جميعهم فيك. هللويا. الساكن في عون العلي يستريح في ظل إله السماء، يقول الرب أنت هو ناصري وملجئي، إلهي فأتكل عليه، لأنه ينجيني من فخ الصياد ومن كلمة مقلقة. في وسط من كبيه ظللك، وتحت جناحيه تعتصم.
عدله يحيط بك كالسلاح، فلا تخشى من خوف الليل ولا من سام يطير في النهار ولا من أمر يسلك في الظلمة ولا من سقطة وشيطان ظهيرة. يسقط عن يسارك ألوف عن يمينك ربوات، وأما أنت فلا يقتربون إليك، بل بعينيك تتأمل ومجازات الخطاة تبصر أنك أنت يا رب رجائي، جعلت العلي ملجأك فلا تصيبك الشرور ولا تدنو ضربة من مسكنك، أنه يوصي ملائكته بك ليحفظوك في سائر طرقك وعلى أيديهم يحملونك لألا تعثر بحجر رجلك، تطأ الأفعى وملك الحياة وتسحق الأسد والتنين، لأنه علي اتكل فأنجي أستره لأن أعرف اسمي، يدعوني فأستجيب له معه أنا في الشدة فأنقذه وأمجده وطول الأيام أشبعه وأريه خلاصي. هللويا. الرب قد ملك ولبس الجلال، لبس الرب القوة وتمنطقا بها، لأنه ثبت المسكنة فلن تتزعزع، كرسيك ثابت منذ البدء وأنت منذ الأزل. رفعت الأنهار يا رب، رفعت الأنهار صوتها، ترفع الأنهار صوتها من صوت مياه كثيرة، عجيبة يا أهوال البحر وعجيب والرب في الأعالي، شهادات صادقة جدا ببيتك ينبغي التقديس يا رب طول الأيام. هللويا. سبحوا الرب تسبيحا جديدا، سبح الرب يا كل الأرض، سبح الرب وبارك اسمه، بشروا من يوم إلى يوم بخلاصه، حدثوا في الأمم بمجده وبين جميع الشعوب بعجائبه، لأن الرب عظيم هو ومسبح جدا، مرهوب على كل الآلهة، لأن كل آلهة الأمم شياطين، أما الرب فصنع السماوات، الجلال والبهاء قدامه، الطهر والجمال العظيم في قدسه. قدموا للرب يا جميع عبوات الأمم، قدموا للرب مجدا وكرامة، قدموا للرب مجدا لاسمه، احملوا الذبائح وادخلوا دياره، اسجدوا للرب في دياره المقدسة، فلتتزلزل الأرض كلها من أمام وجهه. قولوا بين الأمم أن الرب قد ملك على خشبة، أيضا ثبت المسكونة فلن تتزعزع، يدين الشعوب بالاستقامة، فلتفرح السماوات ولتبتهج الأرض، وليعج البحر وجميع ملئه، تفرح البقاع وكل ما فيها، حينئذ يبتهج كل شجر الغاب أمام وجه الرب، إنه يأتي ليدين الأرض، يدين المسكونة بالعدل والشعوب بحقه. هللويا. الرب قد ملك فلتتهلل الأرض، لتفرح الجزائر كثيرة، سحاب وضباب حوله، العد والقضاء قوام كرسيه، النار تسبق فتسلك أمامه وبلهيب تحرق أعداء الذين حوله، أضاءت بروقه المسكونة، نظرت الأرض فتزلزلت، ذابت الجبال مثل الشمع من قدام وجه الرب ومن قدام وجه سيد الأرض كلها، أكبرت السماوات بعدله وعاينت جميع الشعوب مجده، ليخزى جميع الساجدين لصنعة الأيدي المفتخرين بأصنامهم، واسجد لله يا جميع ملائكتي، سمعت صهيون ففرحت وتهللت بنات يهوذا من أجل أحكامك يا رب، أنك أنت والرب العالي على كل الأرض، ارتفعت جدا فوق جميع الآلهة، يا محب الرب ابغضوا الشر، إن الرب يحفظ نفوس أبراره وينجيه من أيدي الخطاة، نور أشرق للصديقين وفرح للمستقيم قلوب، افرحوا أيها الصديقون بالرب واعترفوا لذكر قدسه. هللويا. سبحوا الرب تسبيحا جديدا، لأن الرب قد صنع أعمالا عجيبة، أحيت له يمينه وذراعه القدوسة، أعلن الرب خلاصه وكشف قدام الأمم عدله، ذكر رحمته ليعقوب حقه لبيت إسرائيل، نظرت أقاصي الأرض جميعها خلاص إلهنا. هللوا للرب يا كل الأرض، سبحوا وهللوا، رتلوا رتلوا للرب بالقيثار، بالقيثار وصوت المزمار، بأبواق خافقة وصوت بوق القرن، هللوا أمام الرب الملك، فليعج البحر وكل ملئه، المسكونة وكل الساكنين فيها، تصفق جميع الأنهار، الجبال تبتهج أمام وجه الرب، لأنه أتى ليدين الأرض، يدين المسكونة بالعدل والشعوب بالاستقامة. هللويا. الرب قد ملك فلترتعد الشعوب، الجالس على الكيروبيم فلتتزلزل الأرض، عظيم والرب في صهيون ومتعال على كل الشعوب، فليعترف لاسمه العظيم، لأنه مرهوب وقدوس، وكرامة الملك أن يحب العدل،
أنت هيأت الاستقامة، أنت أجريت القضاء والعدل في يعقوب. ارفع الرب إلهنا واسجدوا لموطئ قدميه فإنه قدوس. موسى وهارون في كهنته وصموئيل في الذين يدعون باسمه كانوا يدعون الرب وهو كان يستجيب لهم. بعمود الغمام كان يكلمهم لأنهم حفظوا شهاداته والأوامر التي أعطاهم. أيها الرب إلهنا أنت استجبت لهم، صرت لهم يا الله غفورا ومنتقما على جميع أعمالهم. ارفع الرب إلهنا واسجدوا في جبله المقدس فإن الرب إلهنا قدوس. هللويا. هللوا للرب يا كل الأرض، اعبدوا الرب بالفرح، ادخلوا أمامه بالتهليل، اعلموا أن الرب هو إلهنا، هو صنعنا وليس نحن، ونحن شعبه وغنم رعيته. ادخلوا أبوابه بالاعتراف وديارَه بالتسابيح، اعترفوا له وباركوا اسمه فإن الرب صالح هو. وإلى الأبد رحمته وإلى جيل فجيل حقه. هللويا. رحمة وحكما أسبحك يا رب، أترنم لك وأتفهم في طريق بلا عيب متى تأتي إلي. لقد كنت أسلك بدعة قلبي في وسط بيتي، لم أضع أمام عيني أمرا يخالف الناموس. صانع المعصية أبغض، لم يلصق بي قلب معوج. عندما لان الشرير عني لما كنا أعلم، والذي يغتاب قريبه سرا كنت أطارده. المستكبر بعيني والمنتفخ القلب لم أآكله. عيناي على جميع مناي الأرض لكي يجلسهم معي. السالك في الطريق بلا عيب هذا كان يخدمني. المتكبر لم يسكن في وسط بيتي، المتكلم بالظلم لم يستقم أمام عيني. في أوقات الغدوات كنت أقتل جميع خطاة الأرض لأبيد من مدينة الرب جميع صانعي الإثم. هللويا. قال الرب لربي اجلس عن يميني حتى أضع أعدائك تحت موطئ قدميك. عصا قوة يرسل لك الرب من صهيون وتسود في وسط أعدائك. معك الرئاسة في يوم قوتك في بهاء القديسين. من البطن قبل كوكب الصبح ولدتك، أقسم الرب ولن يندم أنك أنت هو الكاهن إلى الأبد على تقسيم الكي صادق. الرب عن يمينك يحطم في يوم رجزه ملوكا، يقضي بين الأمم ويملأهم جثثا. يسحق رأسك في رين على الأرض، في الطريق يشرب الماء من الوادي، لذلك يرفع رأسه. هللويا. أعترف لك يا رب من كل قلبي في مجلس المستقيمين وفي مجمعهم. عظيمة يا أعمال رب، ومشيئاته كلها مفحوصة. جلال وبهاء عمله، وعدله دائم إلى أبد الأبد. ذكر جميع عجائبه. رحيم هو الرب ورؤوف، أعطى طعاما لأتقيائه، يذكر إلى الدهر ميثاقه. خبر شعبه بقوة أعماله ليعطيهم ميراث الأمم. أعمال يديه حق وعدل، كل وصاياه صادقة ثابتة إلى دهر الدهور، مصنوعة بالحق والاستقامة. أرسل خلاصا لشعبه، أمر بعهده إلى الأبد. اسمه قدوس ومرهوب، رأس الحكمة مخافة الرب، والفهم صالح لكل من يعمل به، وتسبحته دائمة إلى الأبد. هللويا. طوبى للرجل الخائف الرب، ويهوى وصاياه جدا، يقوى زرعه على الأرض. جيل المستقيمين يبارك، مجد وغنى في بيته، وبره يدوم إلى الأبد. نور أشرق في الظلمة للمستقيمين. رحيم الرب الله ورؤوف وبار، صالح هو الرجل الذي يترأف ويقرض ويدبر أقواله بالحق، لأنه لا يتزعزع إلى الدهر. ذكر الصديق يدوم إلى الأبد، ولا يخشى من خبر السوء. قلبه مستعد متكل على الرب، قلبه ثابت فلا يتزعزع حتى يرى بأعدائه. فرق وأعطى المساكين، وبره دائم إلى دهر الدهور. يرتفع قرنه بالمجد، الخاطئ يبصر فيغتاظ، ويصر بأسنانه ويذوب، شهوة الخاطئ تبيد. هللويا. سبحوا الرب أيها الفتيان، سبحوا اسم الرب، ليكن اسم الرب مبارك من الآن وإلى الأبد، من مشارق الشمس إلى مغاربها بارك اسم الرب. الرب عال على كل الأمم، وفوق السماوات مجده.
بل مثل الرب إلهنا الساكن في الأعالي والناظر إلى المتواضعات في السماء وعلى الأرض، المقيم المسكين من التراب والرافع البائس من المزبلة، لكي يجلسه مع رؤساء شعبه، الذي يجعل العاقر ساكنة في بيت أم أولاد فرحا. هللويا. أحببت لأن الرب سمع صوت تضرعي، لأنه أمال أذنه إلي فأدعوه كل أيامي، لأن أوجاع الموت اكتنفتني وشدائد الجحيم أصابتني، ضيقا وحزنا وجدت وباسم الرب دعوت يا رب نجي نفسي. الرب رحيم وصديق وإلهنا يرحم، الذي يحفظ أطفاله الرب اضطجعت فخلصني. ارجعي نفسي إلى موضع راحتك، لأن الرب قد أحسن إلي، أنقذ نفسي من الموت وعيني من الدموع ورجلي من الانزلاق. أرض الرب أمامه في كرة الأحياء. هللويا. آمنت لذلك تكلمت، أنا اضطجعت جدا، أنا قلت في حيرتي إن كل الناس كاذبون، بماذا أكافئ الرب عن كل ما أعطاني؟ كأس الخلاص آخذ باسم الرب أدعو، وفي نذور الرب قدام كل شعبه، كريم أمام الرب موت قديسي. يا رب أنا عبدك، أنا عبدك ابن أمتك، قطعت قيودي فلك أذبح ذبيحة التسبيح باسم الرب أدعو. وفي الرب نذوري في ديار بيت الرب قدام كل شعبه في وسط أورشليم. هللويا. سبحوا الرب يا جميع الأمم، ولتباركوا جميع الشعوب، لأن رحمته قد خويت علينا، حق الرب يدوم إلى الأبد. هللويا. اعترفوا للرب فإنه صالح أن نلبد رحمته، ليقل بيت إسرائيل إنه صالح أن نلبد رحمته، ليقل بيت هارون إنه صالح وأن نلبد رحمته، ليقل أتقياء الرب إنه صالح أن نلبد رحمته. في ضيقتي صرخت للرب فاستجاب لي وأخرجني إلى الرحب، رب عوني فلا أخشى ماذا يصنع بي الإنسان، رب لي معين وأنا رب أعدائي. الاتكال على الرب خير من الاتكال على البشر، الرجاء بالرب خير من الرجاء بالرؤساء. كل الأمم أحاطوا بي باسم الرب انتقمت منهم، أحاطوا بي احتياطا واكتنفوني وباسم الرب قهرتهم، أحاطوا بي مثل النحل حول الشهد والتهب كنار في شوك وباسم الرب انتقمت منهم. دفعت لأسقط الرب وعضضني قوتي وتسبحتي، والرب قد صار لي خلاصا، صوت التليل والخلاص في مساكن الأبرار. يمين ربي صنعت قوة، يمين ربي رفعتني، يمين ربي صنعت قوة، فلن أموت بعد بل أحيا وأحدث بأعمال الرب. تأديبا أدبني الرب وإلى الموت لم يسلمني، افتحوا لي أبواب البر لكي أدخل فيه وأعترف للرب، هذا هو باب الرب والصديقون يدخلون فيه. أعترف لك يا رب لأنك استجبت لي وكنت لي مخلصا. الحجر الذي رذله البناؤون هذا صار رأسا للزاوية، ومن قبل الرب كان هذا، وهو عجيب في أعيننا. هذا هو اليوم الذي صنعه الرب، فلنبتهج ولنفرح فيه. يا رب خلصنا، يا رب سهل طريقنا، مبارك الآتي باسم الرب، باركناكم من بيت الرب. الله الرب أضاء علينا، رتبوا عيدا في الواصلين إلى قرون المذبح. أنت هو إلهي فأشكرك، إلهي أنت فأرفعك، أعترف لك يا رب لأنك استجبت لي وصرت لي مخلصا. أشكر الرب فإنه صالح وأن الأبد رحمته. هللويا. إليك يا رب صرخت في حزني فاستجبت لي، يا رب نجي نفسي من الشفاه الظالمة ومن اللسان الغاش. ماذا تعطى وماذا تزاد بإزاء اللسان الغاش؟ سهام الأقوياء مرهفة مع جمر البرية، ويل لي فإن غربتي قد طالت علي، وسكنت في مساكن قدار، طويلا سكنت نفسي في الغربة، ومع موغد السلام كنت صاحب سلام، وحين كنت أكلمهم كانوا يقاتلوني باطلا. هللويا. رفعت عيني إلى الجبال من حيث يأتي عوني، معونتي من عند الرب الذي صنع السماء والأرض، لا يسلم رجلك للزلل فما ينعس حافظك، وذا لا ينعس ولا ينام حارس إسرائيل. أرب يحفظك، أرب يظلل على يدك اليمنى، فلا تحرقك الشمس بالنهار ولا القمر بالليل. أرب يحفظك من كل سوء، رب يحفظ نفسك، رب يحفظ دخولك وخروجك من الآن وإلى الدهر. ها
هللويا. فرحت بالقائلين لي إلى بيت الرب نذهب، وقفت أرجلنا في أبواب أورشليم، أورشليم المبنية مثل مدينة متصلة بعضها ببعض، لأن هناك صعدت القبائل قبائل رب شهادة لإسرائيل يعترفون لاسم الرب. هناك نصبت كراسي للقضاء كراسي بيت داود. اسألي عن آل سلامتك يا أورشليم والخصب لمحبيك، ليكن السلام في حصنك والخصب في أبراجك راسينا. من أجل إخوتي وأقربائي تكلمت من أجلك بالسلام، ومن أجل بيت الرب إلهنا التمست لك الخيرات. هللويا. إليك رفعت عيني يا ساكن السماء، فها هما مثل عيون العبيد إلى أيدي مواليهم، ومثل عيني الأمى إلى يدي سيدتها، كذلك أعيننا نحو رب إلهنا حتى يتراءف علينا. ارحمنا يا رب ارحمنا، فإننا كثيرا ما امتلأنا هوانا، وكثيرا ما امتلأت نفوسنا. العار اردده على المخصبين، والهوان على المتعظمين. هللويا. لولا أن الرب كان معنا ليقل إسرائيل، لولا أن الرب كان معنا عندما قام الناس علينا لابتلعونا ونحن أحياء، عند سخط غضبهم علينا إذن لغرقنا في الماء وعبرت نفوسنا السيل. أترى جازت نفوسنا الماء الذي لا نهاية له؟ مبارك رب الذي لم يسلمنا فريسة لأسنارهم. نجت أنفسنا مثل العصفور من فخ الصيادين، الفخ انكسر ونحن نجونا. عوننا باسم الرب الذي صنع السماء والأرض. هللويا. المتوكلون على الرب مثل جبل صيون لا يزول إلى الأبد، الساكن بأورشليم الجبال حولها والرب حول شعبه من الآن وإلى الأبد. الرب لا يترك عصا الخطاة تستقر على نصيب الصديقين، لكي لا يمد الصديقون أيديهم إلى الإثم. أحسن يا رب إلى الصالحين وإلى المستقيم القلوب، أما الذين يميلون إلى العثرات ينزعهم الرب مع فعلة الإثم. والسلام على إسرائيل. هللويا. إذا ما رد الرب سبي صهيون صرنا مثل المتعزين، حينئذ امتلأ فمنا فرحا ولساننا تهليلا. حينئذ يقال في الأمم إن الرب قد عظم الصنيع معهم، عظم الرب الصنيع معنا فصرنا فرحين. أردد يا رب سبينا مثل السيول في الجنوب، الذين يزرعون بالدموع يحصدون بالابتهاج. سيرا كانوا يسيرون هم باكون حاملين بذارهم، ويعدون بالفرح حاملين أغمارهم. هللويا. إن لم يبن الرب البيت فباطلا تعب البناؤون، وإن لم يحرس الرب المدينة فباطلا سهر الحراس. باطل ولكم التبكير، نهضوا من بعد جلوسكم يا آكل الخبز بالهموم، فإنه يمنح أحباءه نوما. البنون ميراث من الرب، أجرته ثمرة البطن كالسهام بيد القوي، كذلك أبناء المتيقظين. مغبوط والرجل الذي يملأ جعبته منهم، حينئذ لا يخزون إذا كلموا أعداءهم في الأبواب. هللويا. طوبى لجميع الذين يتقون الرب السالكين في طرقه، تأكل من ثمرة أتعابك تصير مغبوطا ويكون لك الخير. امرأتك تصير مثل كرمة مخصبة في جوانب بيتك، بنوك مثل غروس الزيتون الجذذ حول مائدتك. هكذا يبارك الإنسان المتقي الرب. يباركك الرب من صهيون، وتبصر خيرات أورشليم جميع أيام حياتك، وترى بني بنيك. والسلام على إسرائيل. هللويا. مرارا كثيرة حاربوني منذ صبايا ليقل إسرائيل، مرارا كثيرة حاربوني منذ صبايا ليقل إسرائيل، مرارا كثيرة قاتلوني منذ شبابي وأنهم لم يقدروا علي. على ظهري جلدن الخطاة وأطهر إثمهم. رب صديق ويقطع عنق الخطاة، فليغزى وليرتد إلى الوراء كل الذين يبغضون الصيون، وليكونوا مثل عشب السطوح الذي ييبس قبل أن يقطع، الذي لم يملأ الحاسد منه يده، ولا الذي يجمع الغمور حضنه، ولم يقل المجتازون إن بركة الرب عليكم. باركناكم باسم الرب. هللويا.
من الأعماق صرخت إليك يا رب يا رب اسمع صوتي، لتكن أذناك مصغيتين إلى صوت تضرعي. إن كنت للآثام راصدا يا رب يا رب من يثبت، لأن من عندك المغفرة. من أجل اسمك صبرت لك يا رب، تمسكت نفسي بنابوسك، انتظرت نفسي الرب. من محرس الصبح إلى الليل، من محرس الصبح فلينتظر إسرائيل الرب، لأن الرحمة من عند الرب عظيم وخلاصه، وهو يفتدي إسرائيل من كل آثام. هللويا. يا رب لم يرتفع قلبي ولم تستعلي عيناي، ولم أسلك في العظائم ولا في العجائب التي أعلى مني. كنت لما أضع لك رفعت صوتي مثل الفطيم من اللبن على أمي، كذلك المجازاة على نفسي. فليتكل إسرائيل على الرب من الآن وإلى الأبد. هللويا. اذكر يا رب داود وكل دعته، كما أقسم للرب ونظر إلى يعقوب. إني لا أدخل إلى مسكن بيتي، ولا أصعد على سرير فراشي، ولا أعطي نوما لعيني أو لأجفاني نعاسا ولا راحة لصدغي، إلا أن أدجل موضع الرب ومسكن الإله يعقوب. ها قد سمعنا به في أفراثا ووجدناه في موضع الغابة، فلندخل إلى مساكنه ولنسجد في الموضع الذي فيه استقرت قدماه. قم يا رب إلى راحتك أنت وتابوت موضع قدسك، كهنتك يلبسون البر وأبرارك يبتهجون. من أجل داود عبدك لا ترد وجهك عن مسيحك، حلف الرب لداود حقا ولا يخلف. لأجعلنا من ثمرة بطنك على كرسيك، إن حفظ بنوك عهدي وشهاداتي التي أعلمهم إياه، فبنوهم إلى الأبد يجلسون على كرسيك، لأن الرب اختار صهيون ورضي مسكنا له. هذا هو موضع راحتي لأبد الأبد، ها هنا أسكن لأني أردته. لصيداء أبارك وبركة، لمساكيني أشبع خبزا، لكانت ألبس الخلاص وأبرارها يبتهجون ابتهاجا. هناك أقيم قرنا لداود، هيأت سراجا لمسيحي، لأعداء يلبس الخزي وعليه يظهر قدسي. هللويا. وذا ما أحسن وما أحلى أن يسكن الإخوة معا، كالطيب الكائن على رأس الذي ينزل على اللحية، لحية هارون النازل على جيب قميصه، مثل نذا حرمون المنحدر على جبل صهيون، لأن هناك أمر رب بالبركة والحياة إلى الأباد. هللويا. ها بارك الرب يا عبيد الرب القائمين في بيت الرب، في ديار بيت إلهنا في الليالي، يرفع أيديكم إلى القدس. وبارك الرب يبارككم الرب من صهيون، الذي خلق السماء والأرض. هللويا. على نار بابل هناك جلسنا، بكينا عندما تذكرنا صهيون. على الصفصاف في وسطي علقنا قيثاراتنا، لأنه هناك سألنا الذين سبون أقوال التسبيح، والذين استاقون إلى هناك قالوا سبحوا لنا تسبحة من تسابيح صهيون. كيف نسبح تسبحة الرب في أرض غريبة؟ إن سيدك يا أورشليم أنسى يميني، ويلتصق لساني بحنك إن لم أذكرك، إن لم أفضل أورشليم على أعظم فرحي. أذكر يا رب بني أدوم في يوم أورشليم، القائلين انقذوا انقذوا حتى الأساس منها. يا بنت بابل الشقية، طوبى لمن يكافئك مكافأتك التي جازيتينا، طوبى لمن يمسك أطفالك ويدفنهم عند الصخرة. هللويا. أعترف لك يا رب من كل قلبي، لأنك استمعت كل كلمات فمي. أمام الملائكة أرتر لك وأسجد قدام هيكلك المقدس، وأعترف لاسمك القدوس على رحمتك وحقك، لأنك قد عظمت اسمك القدوس على الكل. اليوم الذي أدعوك فيه أجبني بسرعة، تكثر التطلع على نفسي بقوة. فليعترف لك يا رب كل ملوك الأرض، لأنهم سمعوا سائر كلمات فمك، وليسبحوا في طرق الرب، لأن مجد الرب عظيم، لأن الرب عال ويعان تواضعات والكائنات ويعرفها من بعد. إن سلكت في وسط الشدة تحييني، على رجل الأعداء مددت يدك وخلصتني يمينك. الرب يكافئ عني، يا رب رحمتك دائمة إلى الأبد، أعمال ذيك يا رب لا تترك. هللويا. يا رب إليك صرخت فاستمع لي، أنصت إلى صوت تضرعي إذا ما صرخت إليك، لذا استقم صلاتك البخور قدامك،
وليكن رفع يدي كذبيحة مسائية. ضع يا رب حافظا لفمي وبابا حصينا لشفتي، ولا يتم القلب إلى كلام الشر فيتعلل بعلل في الخطايا مع الناس فعل الإثم، ولا أتفق مع مختاريهم فليؤدبني الصديق برحمة ويوبخني. زيت الخاطئ لا يدهن رأسي لأن صلاتي أيضا بمسرة، قد ابتلع قياؤهم عند الصخرة يسمعون كلماتي لأنهم استلذوا مثل شحم الأرض انشقوا على الأرض. تبددت عظام عند الجحيم لأن عيونا إليك يا رب، يا رب عليك توكلت فلا تقتل نفسي. احفظني من الفخ الذي نصبه لي ومن شكوك فعل الإثم. يسقط الخطاة في شبكته وأكون أنا وحدي حتى يجوز الإثم. هللويا. بصوتي إلى ربي صرخت، بصوتي إلى ربي تضرعت، أسكب أمامه توسلي، أبث لديه ضيقي عند فناء روحي مني. وأنت علمت سبلي في الطريق التي يسلك، أخفوا لي فخا تأملت عن يميني، وأبصرت فلم يكن من يعرفني. ضاع المهرب مني وليس من يسأل عن نفسي، فصرخت إليك يا رب وقلت أنت هو رجائي وحظي في أرض الأحياء. أنصت إلى طلبتي فإني قد تذللت جدا، نجني من الذين يضطهدونني لأنهم قد اعتزوا أكثر مني. اخرج من الحبس نفسي لكي أشكر اسمك يا رب، إياي ينتظر الصديقون حتى تجازيني. هللويا. سبح يا نفس الرب، أسبح الرب في حياتي وأرتل لإلهي ما دمت موجودا. لا تتكل على الرؤساء ولا على بني البشر الذين ليس عندهم خلاص، تخرج روحهم فيعودون إلى ترابهم. في ذلك اليوم تهلك كافة أفكارهم. طوبى لمن إله يعقوب معينه واتكاله على رب إلهه الذي صنع السماء والأرض والبحر وكل ما فيه، الحافظ العدل إلى الدهر، الصانع الحكم للمظلومين، المعطي الجياع الطعام، الرب يحل المقيدين، الرب يقيم الساقطين، الرب يحكم العميان، الرب يحب الصديقين، الرب يحفظ الغرباء ويعضد اليتيم والأرملة ويبيد طرق الخطاة. أملك الرب إلى الدهر وإلهك يا صهيون من جيل إلى جيل. هللويا. سبحوا الرب فإن المزمور جيد، لإلهنا يلذ التسبيح. الرب يجمع متفرقي إسرائيل، الرب يشفي المنكسر القلوب ويجبر جميع كسرهم. المحصي كثرة الكواكب ولكافة يعطي أسماء، عظيم والرب عظيمة هي قوته ولا إحصاء لفهمه. الرب يرفع الودعاء ويزل الخطاء إلى الأرض. ابتدوا إلى الرب بالاعتراف، رتلوا لإلهنا بقيثارة. الذي يجل السماء بالغمام، الذي يهيئر الأرض المطر، الذي ينبت العشب على الجبال والخضرة لخدمة البشر، ويعطي البهائم طعامها ولفراخ الغربان التي تدعوه. لا يؤثر قوة الفرس ولا يسر بساقي الرجل، يسر الرب بخائفي وبالرجل رحمته. هللويا. سبح الرب يا أورشليم، سبح إلهك يا صيون، أنه قد قوى مغاليق أبوابك وبارك بنيك فيك. الذي جعل تخومك في سلام ويملأك من شحم الحنطة، الذي يرسل كلمته إلى الأرض فيسرع قوله عاجلا جدا. المعطي الثلج كصوف، المضر الضباب كالرماد، ويلقي الجريد مثل الفتات قدام وجه برده من يقوم. يرسل كلماته فتذيبه، تهب ريحه فتصير المياه. المخبر كلماته ليعقوب وفرائضه وأحكامه لإسرائيل، لم يصنع كذا بكل الأمم، أحكامه لم يوضح لهم. هللويا. طوباهم الذين بلعب في الطريق، السالكون في ناموس الرب. طوباهم الذين يفحصون عن شهاداتي ومن كل قلوبهم يطلبونه. أما صانع الإثم لم يهوى أن يسلك فيه سبله. أنت أمرت أن تحفظ وصاياك جدا، فيا ليت طرقي تستقيم إلى حفظ حقوقك. حينئذ لا أخزى إذا ما طلعت إلى جميع وصاياك. أشكرك يا رب باستقامة قلبي إذا عرفت أحكام عدلك وحقوقك أحفظ. فلا ترفضني
إلى الغاية، المجد لك يا محب البشر. بماذا يقوم الشاب طريقه وبحفظ أقوالك؟ من كل قلبي طلبتك فلا تبعدني عن وصاياك. أخفيت أقوالك في قلبي كي لا أخطئ إليك. مبارك أنت يا رب، علمني حقوقك. بشفتي أظهرت كل أحكام فمك، وفرحت بطريق شهاداتك مثل كل غناء. بوصاياك أتكلم وأتفهم في طرقك، بفرائضك لك ولا أنسى كلامك. المجد لك يا محب البشر. كافئ عبدك فأحيا وأحفظ أقوالك، اكشف عن عيني فأتأمل عجائب من ناموسك. غريب أنا في الأرض فلا تخفي عني وصاياك، اشتاقت نفسي لأشتهي أحكامك في كل حين. أنت أرت المتكبرين، ملاعين الذين حادوا عن وصاياك. انزع عني العار والخزي، فإني لشهاداتك ابتغيت. جلس الرؤساء وتقاولوا علي، أما عبدك فكان يهتم بحقوقك. أما شهاداتك يا درسي، وحقوقك هي مشورتي. المجد لك يا محب البشر. لصقت بالتراب نفسي فأحييني ككلمتك، أخبرت بطرقك فاستجب لي. علمني حقوقك وطريق عدلك، فهمني فأتلو في عجائبك. ذبلت نفسي من الحزن فثبتني في أقوالك. طريق الظلم أبعد عني، وبناموسك ارحمني. إني اخترت طريق الحق وأحكامك لم أنسى. لصقت بشهاداتك يا رب فلا تخزني. في طريق وصاياك سعيت عندما وسعت قلبي. المجد لك يا محب البشر. ضع لي يا رب ناموسا في طريق حقوقك فأتبعه كل حين. فهمني فأبحث عن ناموسك وأحفظه بكل قلبي. اهدني في سبيل وصاياك فإني إياها هويت. أمل قلبي إلى شهاداتك لا إلى الظلم. أردد عيني لألا تعين الأباطيل، وفي سبلك أحيني. ثبت قولك لعبدك في خوفك، وانزع عني العار الذي حذرته. فإن أحكامك حلوة، ها قد اشتهيت وصاياك فأحيني بعدلك. المجد لك يا محب البشر. لتأتي علي رحمتك يا رب وخلاصك كقولك، فأجيب معيري بكلمة. إني اتكلت على أقوالك فلا تنزع من فمي قول الحق، لأني توكلت على أحكامك. وأحفظ شريعتك في كل حين إلى الأبد وإلى مدى الدهر. كنت أسلك في السعة لأني وصاياك ابتغيت، وتكلمت بشهاداتك قدام الملوك ولم أخزى. ولهجت بوصاياك التي أحببتها جدا، ورفعت يدي إلى وصاياك التي وددتها جدا، وتأملت فرائضك. المجد لك يا محب البشر. فرحت بالقائلين لي إلى بيت الرب نذهب. وقفت أرجلنا في أبواب أورشليم. أورشليم المبنية مثل مدينة متصلة بعضها ببعض، لأن هناك صعدت القبائل، قبائل رب شهادة لإسرائيل، يعترفون لاسم الرب. هناك نصبت كراسي للقضاء، كراسي بيت داود. اسألي عن آل سلامتك يا أورشليم، والخصب لمحبيك. ليكن السلام في حصنك والخصب في أبراجك الرصينة. من أجل إخوتي وأقربائي تكلمت من أجلك بالسلام، ومن أجل بيت الرب إلهنا التمست لك الخيرات. هللويا. إليك رفعت عيني يا ساكن السماء، فها هما مثل عيون العبيد إلى أيدي مواليهم، ومثل عيني الأماء إلى يدي سيدتها. كذلك أعيننا نحو رب إلهنا حتى يتراءف علينا. ارحمنا يا رب ارحمنا، فإننا كثيرا ما امتلأنا هوانا، وكثيرا ما امتلأت نفوسنا. العار اردده على المخصبين، والهوان على المتعظمين. هللويا. يداك صنعتاني وجبلتاني، فهمني فأتعلم وصاياك. الذين يخافونك يبصرونني ويفرحون لأمني بكلامك وثقت. قد علمت يا رب أن أحكامك عادلة، وبحق أذللتني. فلتأتي علي رحمتك لتعزيني، نظير قولك لعبدك. ولتأتني رأفاتك فأحيا، فإن ناموسك ودرسي. وليخزى المتكبرون لأنهم خالفوا الشرع علي ظلما،
وأنا كنت مثابرا على وصاياك، وليرجع إلي الذين يتقونك ويعرفون عجائبك، وليصر قلبي بلا عيب في عدلك، لكي لا أخزى المجد لك يا محب البشر. تاقت نفسي إلى خلاصك وعلى كلامك توكلت، كلت عيناي من انتظار أقوالك قائلتين متى تعزيني. صرت مثل زق في جليد ولحقوقك لم أنسى، كم هي أيام عبدك، متى تجري لي حكما على الذين يضطهدونني. تكلم معي مخالف الناموس بكلام هذيان، لكن ليس كناموسك يا رب، لأن كل وصاياك هي حق، وبظلم قد طردوني فأعني. كادوا يفنونني على الأرض، وأما أنا فلم أترك وصاياك، حسب رحمتك أحيني فأحفظ شهادات فمك. المجد لك يا محب البشر. يا رب كلمتك دائمة في السماوات إلى الأبد، وإلى جيل فجيل حقك. أسست الأرض فهي ثابتة بأمرك، والنهار أيضا ثابت، لأن كل الأشياء متعبدة لك. لو لم تكن شريعتك تلاوتي لهلكت حينئذ في مذلتي، وإلى الدهر لا أنسى وصاياك، لأنك بها أحييتني يا رب. لك أنا فخلصني يا رب، لأني بوصاياك طلبت. إياي انتظر الخطاة ليهلكوني، ولشهاداتك فهمت. لكل تمام رأيت منتهى، أما وصاياك فواسعة جدا. المجد لك يا محب البشر. محبوب واسمك يا رب فهو طول النهار تلاوتي. علمتني وصاياك أفضل من أعدائي، لأنها ثابتة لي إلى الأبد، أكثر من جميع الذين يعلمونني فهمت. لأن شهاداتك هي درسي، أكثر من الشيوخ فهمت، لأني طلبت وصاياك. من كل طريق خبيث منعت رجلي لكي أحفظ كلامك، عن أحكامك لم أحد، لأنك وضعت لي ناموسا. إن كلماتك حلوة في حلقي، أفضل من العسل والشهد في فمي. من وصاياك تفطنت، فلهذا أبغضت كل طرق الظلم، لأنك وضعت لي ناموسا. المجد لك يا محب البشر. مصباح لرجلي كلامك، ونور لسبلي، حلفت فأقمت على حفظ أحكام عدلك. تذللت جدا إلى الغاية يا رب، أحيني كقولك. تعهدات فمي بارك يا رب، وأحكامك علمني. نفسي في يديك كل حين، وناموسك لم أنسى. أخفى الخطاة لي فخا، ولم أضل عن وصاياك، ولث شهاداتك إلى الأبد، لأنها بهجة قلبي. عطفت قلبي لأصنع برك إلى الأبد من أجل المكافأة. المجد لك يا محب البشر. لمتجاوز الناموس أبغضت، ولناموسك أحببت، لأنك أنت معيني وناصري، وعلى كلامك توكلت. أعدل عني أيها الأشرار، فأفحص عن وصايا إلهي. أعضدني حسب قولك فأحيا، ولا تخيب رجائي. أعني فأخلص وأدرس في وصاياك كل حين. رذلت سائر الذين حاذوا عن وصاياك، لأن فكرهم ظلم. عصاة حسبت سائر خطاة الأرض، فلهذا أحببت شهاداتك في كل حين. سمر خوفك في لحمي، لأني من أحكامك جزعت. المجد لك يا محب البشر. قد أجريت حكما وعدلا، فلا تسلمني إلى الذين يظلمونني. كن لعبدك كفيلا في الخير، لئلا يجوز علي المتكبرون. عيناي قد ذبلتا من انتظار خلاصك وقول عدلك. اصنع مع عبدك حسب رحمتك وحقوقك علمني. عبدك أنا فهمني فأعرف شهاداتك. إنه وقت يعمل فيه للرب، لأنهم قد نقضوا ناموسك. لأجل هذا أحببت وصاياك أفضل من الذهب والجوهر، ولأجل هذا بإزاء كل وصاياك تقومت، وكل طريق ظلم أبغضت. المجد لك يا محب البشر. عجيبة يا شهاداتك حفظتها نفسي، أعلان أقوالك ينير لي ويفهم الأطفال الصغار.
فتحت فمي واجتذبت لي روحا لأني لوصاياك اشتقت. انظر إلي وارحمني كرحمتك للذين يحبون اسمك. قوم خطواتي كقولك ولا يتسلط علي أي إثم. أنقذني من بغي الناس وأحفظ وصاياك. أضئ بوجهك على عبدك وعلمني حقوقك. غاصت عيناي في مجاري المياه لأنهم لم يحفظوا ناموسك. المجد لك يا محب البشر. عادل أنت يا رب وقضاؤك مستقيم. أوصيت كثيرا بالعدل والحق اللذين هما شاذاتك. غيرة بيتك أكلتني لأن أعدائي نسوا وصاياك. هما حسن قولك جدا عبدك أحبه. صغير أنا ومرذور وحقوقك لم أنسى. عدلك حق هو إلى الأبد وكلامك حق هو. ضيق وشدة أدركاني ووصاياك يا درسي. عادلة يا شاذاتك إلى الأبد فهمني فأحيا. المجد لك يا محب البشر. صرخت من كل قلبي فاستجب لي يا رب. إني أبتغي حقوقك. صرخت إليك فخلصني لأحفظ شهاداتك. سبقت فبلغت في غير وقت وصرخت على كلامك توكلت. سبقت عيناي وقت السحر لألهج في جميع أقوالك. فاسمع صوتي يا رب كرحمتك وبحسب أحكامك أحيني. اقترب بالإثم الذين يطردونني وعن ناموسك ابتعدوا. قريب أنت يا رب وكل وصاياك حق هي. منذ البدء عرفت من شهاداتك أنك إلى الدهر أسست. المجد لك يا محب البشر. انظر إلى تواضعي وانقذني فإني لم أنس ناموسك. أحكم لي في دعواي ونجني من أجل كلامك أحيني. بعيد والخلاص من الخطاة لأنهم لم يطلبوا حقوقك. رأفتك كثيرة جدا يا رب فحسب أحكامك أحيني. كثيرون هم الذين يضطهدونني ويحزنونني وعن شهاداتك لم أجنح. رأيت الذين لا يفهمون فاكتأبت أنهم لأقوالك لم يحفظوا. انظر يا رب فإني أحببت وصاياك فبرحمتك يا رب أحيني. بدء كلامك حق وإلى الأبد كل أحكام عدلك. المجد لك يا محب البشر. الرؤساء اضطهدوني بلا سبب. من أقوالك جزع قلبي. أبتهج أنا بكلامك كمن وجد غنائم كثيرة. أبغضت الظلم ورذلته أما ناموسك فأحببته. سبع مرات في النهار سبحتك على أحكام عدلك. فليكن سلام عظيم للذين يحبون اسمك وليس لهم شك. توقعت خلاصك يا رب وصاياك حفظتها. حفظت نفسي شهاداتك وأحببتها جدا. حفظت وصاياك وشهاداتك وكل طرقي أمامك يا رب. مجد لك يا محب البشر. فلتدن وسيلتي قدامك يا رب كقولك فهمني. لتدخل طلبتي إلى حضرتك ككلمتك أحيني. تفيض شفتاي الصبح إذا ما علمتني حقوقك. ينطق لساني بأقوالك لأن جميع وصاياك عادلة. لتكن يدك لخلاصي لأني اشتهيت وصاياك. اشتقت إلى خلاصك يا رب وناموسك هو لهجي. تحيا نفسي وتسبحك وأحكامك تعينني. ضللت مثل الخروف الضال فاطلب عبدك فإني لوصاياك لم أنسى. هللو يا اسمعنا رب ارحمنا نقولك بكل الشكر. يا أبانا الذي في السماوات يتقدس اسمك. يأتي ملكوتك. لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الذي أعطينا اليوم. اغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا المذنبين إلينا. لا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير. إن مسيح يسوع ربنا أما لك الملك والقوة والمجد للأبد آمين.